ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه دعم الجميع. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا كيفاش نرسموا واحد لو سيت تيترايدريك وكذلك لو سيت لوكتايدريك في لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري او هيكزاغونال كومباكت. يعني ما هاد لي كيسيون راه ممكن تصادفوا من ليكزامان، وركزوا معايا مزيان في هذا الفيديو. نبداو على بركه الله. اكزرسيس تراسي لي سيت تيترايدريك وكذلك لي سيت لوكتايدريك dans les structures كوبيكا فاس سونتري وكذلك لا ستركتور هيكزاغونال كومباكت. فوالا انا راه ديجا رسمت لكم هاد الاشكال باش نختصروا شويه ديال الوقت. داكوغ فوالا عطيو شويه ديال الوقت، يعني عطيو شويه ديال الوقت وفكروا فيه. ابخي ان شاء الله نشوفوا لا سوليسيون. لا بروميير لا ستركتور ضروري خاصكم تعرفوا شحال من لو نومبر ديال لي سيت تيترايدريك وكذلك شحال من لو نومبر ديال لو سيت لوكتايدريك في لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري، لان لا ماجوريتي ديال لي زيتيديون مازال تيكون عندهم مشاكل يعني سيرتو في هاد لي سيت. ولا ليكزامان راه ممكن تعطى لكم بحال هاد الاشكال، وكاين بعض الطلبه ما كيعرفوش يفرقوا ما بين واش هاد لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري فيها لو سيت تيترايدريك او بيان لو سيت لوكتايدريك، يعني مازال عندهم مشاكل. Voilà, donc la première la structure, la structure كوبيكا فاس سونتري. داكوغ لاحظ مزيان عندنا هنايا شحال من لو سيت، عندنا 8 ديال لو سيت. اوتوماتيكمون ملي تيكون عندنا 8 ديال لو سيت، عندنا 8 ديال لو سيت في لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري، راه اوتوماتيكمون عندنا لو سيت تيترايدريك، لان كنعرفوا بلي لو سيت تيترايدريك كيتكون من 8 ديال لي سيت. 8 ديال لي سيت يعني chaque site تيترايدريك كاينه في لو سونتر ديال بيتيت كوب، لان في لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري عندنا شحال من بيتيت كوب. شحال عندنا من يعني شحال عندنا من بيتيت كوب؟ عندنا 8 ديال بيتيت كوب. شاك بيتيت يعني كوب كان اجوتيو واحد لو سيت تيترايدريك. داكوغ كان اجوتيو واحد لو سيت تيترايدريك في لو سونتر ديال هذاك بيتيت كوب، يعني عندنا شحال من لو سيت؟ عندنا 8 ديال لي سيت. فوالا donc le nombre, le site tétraédrique égale quoi? Égale le nombre de à l'intérieur. D'accord? La première la structure, le nombre de les sites tétraédriques. On a toujours le nombre à l'intérieur, on a 8 millions. D'accord? On a 8 les sites. Et on a le site qui est le centre de petit cube. Voilà, égale quoi? Égale 8 sites. فوالا دروكا غادي نتراسي واحد لو سيت تيترايدريك. وغادي بيان فوالا غادي ناخدو هاد لا بروميير كوب. داكوغ فوالا غادي ناخدو هاد لا بروميير كوب. فوالا غادي بيان عندنا هنايا فوالا عندنا هنايا لا بروميير سيت. داكوغ فوالا دونك فوالا غادي ناخدو فوالا غادي ناخدو هاد لو سيت اللي كاين. فوالا هاد الموتيف اللي كاين عندنا في لو سومي. داكوغ غادي ناخدو هاد لو تريونغل. فوالا غادي ناخدو هاد المثلث. فوالا كوم سا. داكوغ وكان اجوتيو هاد لو سيت تيكون عندنا في لو سونتر ديال هاد لا بروميير كوب. دونك فوالا غادي نجي هنايا نوضح لكم يعني اكثر. Voilà, la première cube, le motif. Voilà, la première motif. Voilà, la deuxième motif. Voilà, et la troisième motif. Voilà, d'accord. On a le motif qui est flossant. C'est très bien. Donc, la première étape. Voilà, donc en représentation de le triangle. D'accord. Voilà, on a ajouté le site tétraédrique. Voilà, on a ajouté le site tétraédrique. Voilà, tu connais le centre, le centre du cube. D'accord. Le masafa du cube, il y a 1 divisé par 2. Voilà.
Donc A divisé par 2. دابا تعرفنا شحال من لو نومبر ديال لي سيت. تعرفنا كذلك لو نومبر ديال لي سيت ديال تيترايدغيك في لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري قلنا 8 ديال لي سيت. وتعرفنا كذلك نرسموا واحد لو سيت تيترايدغيك يعني في وسط هاد لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري. داكور. فوالا دابا غادي نمشيو لا دوزيام لا ستركتور. La deuxième la structure, voilà. Donc la deuxième la structure, regardez bien. Donc les sites bleu couleur, يعني vert لون أخضر. D'accord. Regardez bien. Toujours les sites qui sont في la rite. Regardez bien. عندك هنايا le site كاين في la rite. كذلك هنايا chaque arite يعني في le milieu ديالها كنأجوتي واحد le site واحد le site لوكتا يدغيك. وغاردي بيان عندنا هنايا 12 سيت يعني هاد 12 سيت كاينين في لاغيت. لا بروميير لا دوزيام فوالا 3 4 5 6 7 فوالا 8 9 10 11 12 فوالا عندنا 12 سيت كاينين يعني في الميليو ديال لي زاريت. بلس عندنا كذلك واحد لو سيت لوكتا يدغيك كاينه في لو سونتر ديال كوبيكا فاس سونتري. دونك هذا هو لا ديفيرونس ما بين لو سيت لوكتا يدغيك و لو سيت تيترا يدغيك. داكور. دونك هذا لو سيت تيترا يدغيك. فوالا دونك هاد لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري راه هو لو سيت لوكتا يدغيك. داكور. بالنسبه لو سيت قلنا لوكتا يدغيك توجور لي سيت لوكتا يدغيك تيكون عندنا في الميليو ديال لي زاريت بلس واحد لو سيت يعني بلس ان سيت لوكتا يدغيك في لو سونتر ديال لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري. مزيان. بالنسبه لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري لي سيت لوكتا يدغيك توجور تيكون عندنا في الميليو دو شاك بيتيت كوب. داكور. دونك خاصنا نعرفوا شحال يعني توتالمون شحال تيكون عندنا لو نومبر لو سيت لوكتا يدغيك. فوالا. Regardez bien. قلنا توجور هاد لي سيت كاينين يعني في لي زاريت c'est-à-dire le nombre ديال لي زاريت divisé par quoi divisé par 4. Voilà plus le nombre à l'intérieur لان عندنا هنايا واحد لو سيت عندنا ان سول سيت ديال لوكتا يدغيك ايغال كوا لو نومبر ديال لي زاريت عندنا شحال من لو نومبر ديال لي زاريت ديال لي سيت لوكتا يدغيك عندنا 12. مزيان. عندنا 12 دونك 12 مقسوم على 4 بلس شحال عندنا من لو نومبر ا لانتيريور عندنا ان سول سيت لوكتا يدغيك. فوالا ايغال كوا دونك 12 مقسوم على 4 ايغال 3 بلس 1 ايغال 4. دونك عندنا 4 سيت لوكتا يدغيك في لا ستركتور يعني عندنا توتالمون عندنا 4 ديال لي سيت في لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري. دروكا بغينا يعني نتراسي واحد لو سيت لوكتا يدغيك يعني في هاد لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري. Regardez bien, غادي نتراسي لا بروميير بلان. فوالا هذا لا بروميير بلان. وغادي نتراسي كذلك لا دوزيام بلان. غادي يجيو لانترسيكسيون ديالهم يعني لانترسيكسيون ديالهم لانترسيكسيون ديال جوج ديال لو بلان غادي ناجوتيو هاد لو سيت ديال لوكتا يدغيك. داكور. هذا هو لا بروميير بلان. لا دوزيام بلان regardez bien. فوالا عندنا لا بروميير بلان و لا دوزيام بلان. لانترسيكسيون ديال هاد جوج ديال البلان كناجوتيو لو سيت لوكتا يدغيك يعني في لو سونتر ديال هاد كوبيكا فاس سونتري. داكور. فوالا. فوالا هذا هو لا ستركتور يعني كوبيك لو سيت تيترايدغيك دون لا ستركتور كوبيكا فاس سونتري. داكور. فوالا غادي نجي نرسم لكم هنايا يعني هاد لو سيت لوكتا يدغيك باش يعني يكون واضح. فوالا لا بروميير ايتاب غادي نتراسيو يعني لا بروميير بلان. فوالا regardez bien. Voilà, هذا la première plan وكذلك غادي نتراسيو la deuxième plan. Voilà, regardez bien.
Donc tracéna la première plan et la deuxième plan. L'intersection de la juge de le plan يعني à l'intérieur. À l'intérieur de la cubique à face centrée كان ajouté le site l'octaédrique. Voilà في الوسط ديال هاد يعني le milieu ديال l'intersection ديال هاد جوج ديال لي بلان. Voilà. Voilà هذا le site l'octaédrique. Après غادي نمشيو la troisième structure. Troisième structure, donc عندنا structure hexagonale compact. بالنسبة la structure hexagonale compact عندنا le site, voilà عندنا le site tétraédrique. Donc la majorité des étudiants غادي يقول لي باش عرفتي بلي هذا le site tétraédrique وماشي l'octaédrique. toujours تيكون عندنا هنايا دائما تيكون عندنا ثلاثة ديال لي سيت، toujours 3 ديال لي سيت تيكونوا toujours في لا بروجيكسيون الاكس زد 1/8، وكذلك تيكون عندنا هنايا 6 ديال لي سيت، فوالا 6 ديال لي سيت toujours تيكونوا في الميليو ديال لي زاريت toujours في لا بروجيكسيون الاكس زد 3/8، و ان سول لو سيت تيترايدريك داكور كتكون عندنا في الميليو ديال هاد هيكزاغونال كومباكت toujours في لا بروجيكسيون 3/8. نفس الشيء بالنسبه لهاد يعني هاد لي سيت عندنا 6 ديال لي سيت toujours تيكون عندنا في الميليو ديال لي زاريت الاكس يعني لا بروجيكسيون الاكس زد toujours 5/8، وكذلك يكون عندنا واحد لو سيت الميليو ديال هاد هيكزاغونال كومباكت في لا بروجيكسيون الاكس زد 5/8، ولا ديرنيير تيكون عندنا 3 ديال لي سيت فوالا في لا بروجيكسيون الاكس زد 7/8. toujours هذه هي لي سيت يعني هيكزاغونال كومباكت ديال لو سيت تيترايدريك. داكور لا بروميير ايتاب غادي نمشيو نحسبوا لو نومبر دي سيت tétraédrique hexagonal compact. Regardez bien. Voilà, donc regardez bien. Voilà, la première étape, la règle générale, d'accord. Toujours à l'intérieur de l'hexagonal compact, donc le nombre à l'intérieur plus, voilà, plus milieu des arites, c'est-à-dire le nombre des arites divisé par 3. Voilà, il y a la règle de l'hexagonal compact. La vidéo de résumé du cours, غادي تلقاو la relation générale de la structure hexagonale. D'accord, راه عندها واحد la règle كيفاش يعني لو نومبر دو موتيف ديال الهكزاغونال كومباكت. داكور رجعوا لي فيديو ديال الريزومي راه غادي تلقاوها. الوغ شحال عندنا هنايا من لو نومبر ا لانتيريور؟ عندنا 3 toujours هاد 3 ديال لي سيت تيترايدريك كاينين في لا بروجيكسيون يعني 1/8. فوالا بلس فوالا عندنا هنايا فوالا عندنا هنايا 6 ديال فوالا روغاردي بيان عندنا 6 ديال لي سيت تيترايدريك في الميليو. روغاردي بيان في لا ريت يعني في الميليو ديال لا ريت هكزاغونال كومباكت سيتادير 6 مقسوم على 3 بلس بلس واحد لو سيت عندنا في الميليو ديال هاد في الميليو ديال هاد لا ستركتور هكزاغونال كومباكت لا بروجيكسيون 3/8. داكور بلس 1 فوالا بلس روغاردي بيان غادي نمشيو لا بروجيكسيون 5/8 عندنا 6 ديال لي سيت داكور في الميليو ديال لي زاريت دونك 6 ديفيزي بار 3 بلس un seul site في الميليو ديال لا ستركتور هكزاغونال كومباكت لا بروجيكسيون 5/8. فوالا بلس عندنا هنايا 3 ديال لي سيت في لا بروجيكسيون 7/8. فوالا ايغال كوا عندنا 3 بلس 6 مقسوم على 3 ايغال 2 فوالا بلس 1 ايغال 3 بلس كذلك هنايا بلس 3 فوالا بلس 3 ايغال كوا. دونك الا جمعنا هاد لا سوم غادي نتلاقاو 12. فوالا 12 سيت. داكور لو نومبر دي سيت تيترايدريك في لا ستركتور هكزاغونال كومباكت ايغال 12. فوالا غادي نتراسيو دروكا لو سيت تيترايدريك. روغاردي بيان دونك هنايا بليزيور يمكن لينا نرسمو يعني بليزيور ديال لي فيغور ديال لي ستركتور
ديال لي سيت تيترايدريك، مي غادي نقتصر فقط على واحد يعني لا ستركتور ديال لي سيت تيترايدريك. فوالا غادي ناخدو هاد الموتيف. فوالا غادي بيان. داكوغ غادي ناخدو هاد لو تريونغل. فوالا غادي ناجيتو هاد يعني هاد لو سيت تيترا يدغيك في لو سونتر ديال هاد يعني لو سيت تيترا يدغيك. داكوغ 4 غادي نتعرفو شحال عندنا من لو نومبر ديال لو سيت لوكتا يدغيك في لا ستركتور هيكزاغونال كومباكت. توجور عندنا هنايا 3 ديال لي سيت، عندنا 3 ديال لي سيت توجور تيكونوا à l'intérieur يعني ديال لا ستركتور هيكزاغونال كومباكت في لا بروجيكسيون الاكس زد 1/4. كذلك تيكون عندنا هنايا 3 ديال لي سيت فوالا à l'intérieur ديال هاد هيكزاغونال كومباكت في لا بروجيكسيون 3/4. داكوغ هذا هو لو سيت لوكتا يدغيك. سي تري بيان. دونك دابا تعرفنا شحال من لو نومبر ديال لي سيت عندنا 6 ديال لي سيت، لان كلهم عندنا à l'intérieur، يعني كلهم كاينين à l'intérieur ديال هاد هيكزاغونال كومباكت. الوغ لو نومبر دي سيت لوكتا يدغيك فوالا ايغال كوا ايغال لو نومبر à l'intérieur. شحال قلنا لو نومبر à l'intérieur؟ فوالا عندنا 6. داكوغ فوالا 3 بلس 3 ايغال كوا ايغال 6 سيت. فوالا عندنا 6 ديال لي سيت لوكتا يدغيك في لا ستركتور هيكزاغونال كومباكت. فوالا غادي نتراسيو واحد لو سيت، يعني واحد لو سيت لوكتا يدغيك. فوالا regardez bien la première étape غادي نحددو، غادي نرسمو واحد لو بلان، يعني la première plan. Voilà regardez bien. Voilà, d'abord la première plan, la deuxième plan, regardez bien. Voilà, tracez la première plan et la deuxième plan. L'intersection de la deux plans, يعني كنأجوتيو واحد لو سيت لوكتا يدغيك. فوالا كنأجوتيو لو سيت لوكتا يدغيك في لو سونتر ديال هاد لي دو l'intersection ديال لو بلان. داكوغ اي فوالا فوالا هذا هو يعني لا ستركتور او بيان لا ريبريزونطاسيون ديال لو سيت لوكتا يدغيك. داكوغ فوالا. الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في الكومونتير وبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع تو لي ستوديو باش ان شاء الله تومي ينضموا للقناه. اي فوالا بون كوراج.